أخدت أي نوع من البسكوت، أنا عندي هون بسكوت ال digestive غمسته بالحليب ورح صفهم بعلبة بهيدا الشكل أو صينية. هلأ بجاط نزلت علبة من بودرة كريمة الخفق ونزلت فوقها كباية من المي المسقعة أو الحليب البارد جدا، خفقتهم وبعدين حطيت فوقهم علبة من الكريم كراميل، بودرة كريم كراميل، ونزلت نص الكمية فوق البسكوت يلي غمسناه بالحليب. فردتهم كتير منيح. وهلأ رح أرجع أعمل طبقة تانية من البسكوت ورح غمسه كمان بالحليب. أما بالنسبة للنص التاني من الكريمة رح نزل فوقها معلقة كبيرة من النوتيلا أو أي نوع شوكولا قابلة للدهن، ورح أخلطهم كتير منيح وأرجع أفردهم فوق طبقة البسكوت التانية. وهيك صار عندي طبقتين. هلأ رح كسر أي نوع بسكوت بتحبوه فوقها، بس مجرد للتزيين وبتعطيها طعمة طيبة، ورح حطها بالبراد على القليلة ساعتين لحتى تجمد مزبوط، وبعدين رح طلعها ورح أقدمها بتتاكل باردة. صحتين.